غيطلع لك شي واحد اخر، عالم اخر. الله يسمعنا اخبار الخير اخويا، واخا تقادر. السلام عليكم خويا، واش طلعتي كيس اخويا؟ انت كي درتي ليه؟ انت انا عمري ما درتش كي درتي. انت اخويا باين شي هاكر واعر. واش طلعتي كيس؟ الله ينعورك اخويا موحى، الله يحفظك. انا اخويا guest راه ما فهمتش. راك مليح. والله الا رحنا الحمد لله، رحنا غاية الحمد لله غاديين. واش انا باش نقول لك انا انا صيفط لك على ربي ويبان لي طلعت، والله ما عرفتش كاع كي درت لها كاع. واو، الغريب في الامر، عمرني ما طلعت guest، ما كنعرفش زعما طلعت غاك. الله ينورك اخويا، جاك الخير، جاك الخير. دعت معايا امك قبيلة. اييه دعت معايا امك قبيلة في سبيل الله. زين اخويا الياس، الدعوة زينة. والله الا مزيان، راه tranquille. لا شوية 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 كانت زاد عليا الحال شوية في الدخلة ديال الصيف. مازال المشاكل اخويا الياس. والله الا هي كتبعني كتبعني تبعه ديال بصراحة وانا مسخسخ، فهمتي؟ كتبعني والله الا كتبعني المشاكل تبعه ديال بولت. ودي واش انا كنمشي عندها وماشي انا اللي كنمشي، انا ما عرفتش شي هرمونات اللي كيديوني. بقيتش اخويا غنخرج دابا من الدار، الدار حيدوا لي السيروت، قالوا لي بقيتي تخرج تهبيل. صافي اخويا ما بقاش تعاود. صافي صافي خويا، ماكش هو هاي اللي صافي خويا. يلا خويا، وراه خويا راه الزيارة ديال الانترنت 2 دقائق. يلا يلا بنادم يمشي يشوف اش ياكل العشاء دابا، باش حنا ما نتسناوش كلاهي والناس شي يقرا لك شوية شي حاجة. الزيارة ديال الانترنت اخويا 2 دقائق. الله ينورك اخويا، جاك الخير، ماشي مشكل شي باش نتعايروا اكثر من داكشي اللي تعاير. خذ راحتك. ترى اللي شوف، لا دري من وجد اخويا، عزيز عليا نتفرج فيك هذا. شوف نقول لك واحد الكلمة، راه عزيزه عليا انا جديدة هي الاولى، وعزيزه عليا الماس، وعزيزه عليا وجده، وعزيزه عليا وجده، وجدي راه وجدي. ومن بعد غيجي الوقت نعاود لهم القصة ديال جدي. جدي راه كان ضرب واحد بهراوه ولوى عليه ليزار ولاحو جدي عند بالو السيد راه مات وهرب لكازا، من تما هو هربان. قالوا لي جي راه السيد راه ما ماتش والو، قال لي ما بقيتش نجي. قال لي ما بقيتش نجي. جدي راه كان واعر، راه كان واعر جدي. والمهم حبيبي سير الله يسخر، سير الله يسخر، الله يرحمه، سير الله يسخر. وشو امين امين. قال عندك هنايا؟ عندي حتى كلشي كاين. طلع محمد القسطاوي خويا الياس، ترى اللي فراسك. اريد نسكرين هاد البيعة والشريه، اريد نسكرين. لا لا الياس مريقل اخويا الياس، الله يحفظك. الله ينورك شيخ. الدراري سي محمد، يلا اخويا تقدر تنصرف، الله ينور. سي محمد البسطاوي كاين الدراري في البث، لا كان سي محمد البسطاوي قول لي يكتب comment ولا نطلعو. الله ينورك ويسلم لي على الدراري ديال وجده. ما تبقاوش. الله يحفظك، الله يحفظك. خوكم انا في وجده ياك، الدراري صحابك عزيز عليهم انا. oui والله الا شنو؟ باقي ما قلتيش. انت عزيز على ماشي غير وجده ولا على المغرب كامل؟ وجده انا عرفت، انا عارف المدن، ولكن وجده بغيت نعرف. الله يرحم الوالدين. واش هي وجده؟ وجده عندك جدي، انا جدي ود وجده، انا راه عندي جدر في وجده وفي دكالة، راه داكشي علاش انا اخر شريف الشرفة، راه سالات. وهادو اللي كيقولوا هركاوي هركاوي وبفلوسي، هركاوي وصاحب زيدان وبيكي. جاكيدي صافي جبد لي مشاكل. المهم سير غدا. الياس الوالدة قبل دوز معايا قلت لها فايقيني شي الغدا دابا بقيتي حتى. المهم غدا ونجي لوجده، والله حتى غنجي لوجده، راه اي حاجة كيقول لي مخك نمشي. هادشي الا ما جيتش، الا ما جيتش الله يلقيها ليا. اي ربي الله يلقيها ليا الا ما جيتش. هو كلمة وحده عندي انا، ورا الدار كنخليهم التصرفات يا صاحبي. ترى اي انا عارف غدا غنجي لوجده نمشي bombarder ثاني. صافي يلا سي خويا، تهلا لي في راسك، ما عرفتش نهبطك اخويا، ماك صدعتينا. سلم لي على صحابك في القهوة ديال وجده. غادي نوجدك واحد انا شمه. شوف صوني دابا لصحابك ولاد وجده، قول لهم الياس واش صاحبكم عزيز عليكم. صافي سير الله يحفظك. يلا روح اخا الياس، الله ينورك اخويا، جاك الخير. الله يحفظك. انا هود ولا شي خاصك. هذا هو المشكل اللي لقيتي اللي كنفكر فيه والله. يمكن انت خاصك تهود من عندك، انا هذا هو المشكل اللي طحت فيه دابا، ما عندي حتى مشكل اخر من غير هذا دابا في حياتي. خصني نسمى نخرج من كلش درك، انا ما عنديش مع. يا ربي من المليون عندهم دولار. هذيك اغنية ديال تراكالوف. ديروا لنا abonner، ديروا لنا abonner، صيفطوا لنا شوية وتقلشونا، راه كلشي ما ايوا ما نربحوا والو ربكم. ايه اش دير اخويا؟ والله الا مرحبا بك اخويا ان شاء الله. اخويا اش غدير؟ حنا غادي حنا راه غاديين اخويا، امواج ولاو يضربوني لوجهي، حنا غاديين اخويا. يلا اخويا تقدر تنصرف، صوني شي صاحبك حداك من اللي كانوا كيضحكوا قبيل، صوني ولا نبدا نعرق الزامل بوك. صوني يا صاحبي شي واحد هبط في التليفون ولا غنبدا نعرق الطبون دمك يا ولد القحبه. تحيد من وتهبط، حيد لي من ال live ديالي اللي بغيتيني نجي لوجدك، وتهبط حيد لي من ال live في التليفون، تا ورك عليها، ورك على التليفون. ها سكريني والله، يلا سكريني سير سكريني وهو الله يرحمك الوالدين. اوريني انت ربك من النهود، ما عرفتش انا من يا زبي يا زبي يا شركت في التليفون ونصرف طفيت التليفون كيما درت من ميغاراما. خرج ديك النهار انا السميجه، ديك السميجه طفيت التليفون، خرج طفيت التليفون يا الزبي يا الزبي، طفيت التليفون وخرج. شتك كضرب اللحم بحال الملك سلمان. ملك سلمان اللي حواك في اندرمان. صافي بقيت تقلب التعليق في الدقيقة 90. ودابا انا غنولي طافي. يلا انا دابا بغيت شي انا دابا صافي صافي اخويا déconnecté. درتها ولا ما درتهاش؟ ابني بطل مصر، بطل مصري ده ايه؟ ابني بطل مصري الدنيا والله تدغي يخرجو بالله. بنادم خاصو تا هو ما يطفلش على ام خالد الكوميدية. او مراة باغا تضحكنا، انت مالا مراة باغا تضحكنا، كيفاش براك تضحك؟ ما كي لا حق هذا كيقول لك مالا ما كنضحكوش وينوضوا لك. لا لا كيضحكوا حلاوة المراوات. راه المراة المغربية راه احسن ام في العالم. خويا ياسين انا معاك فيفا. ويلا رانا صحاب الدارت اخويا ياسين عظيم. اي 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 خرج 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 دابا. لا حول باقي ما دير stream. لا شوف حاول تدخلني ولا ما تدخلني حتى بلاصة. انا نمشي ندخل الطواليت ونمشي. لا ويفي مشى، لا مشى stream. باي دابا انا البديه ديالي انا راه كنجيبها حتى رمضان ولا الاول في رمضان ولا شي عيد وكنضارب شي مناسبة. يلا درت stream تبان شي حاجة دابا. شاب العربي راه غندي معايا نائب الرئيس في كينغز ليغ. واش يلا غنشريوها ولا شرينا هادي دويتجا الطاليانيه الدراري؟ هي déjà زعما هي شحال هادي زعما الدراري اللي ما فاهمينش. دويتجا كتقول لها دوي علم لي مراد وتعمشي ولا انت كنت باغي نمشي للطاليان. الوالدية تقول لي السخط الرضا، وانا نقول مي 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 قائد خطاب وما قالتش لي مو، ولكن ولا نقول رضات الوالدين هو الاول.